أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، نتابع بقوة الله العزيز الحكيم فك عقد مخطط ختم قابيل وهابيل، الوراثي لعنة أحساد وأعين وتوابع وأحقاد ونحوسات وعكوسات وأسحار، التأثير الجيني الإنسي الزاري الزوري المشيطن الأصل، التي تورثها عروق الشرك والاستغلال والاستنزاف والشح الشيطاني المادي الروحي البشع، السحار العليم إبليس الملعون، والسحار العليم الأفعى التابع العجوز الملعونة أم الصبيان، وعربية وفاطمة وعيشة وميرة والمتنورة، والبقية المنظرية الدموية المتعفرة الساحرة، جيناتها الأقارب العقارب الدم الإنسية الزورية المشيطنة، الذين هدفهم الرئيسي في هذه الحياة الدنيا هو أن يستغلوا القدرات والهبات والعطاءات والطاقات والعلوم اللدنية الروحية التي وهبها وفطرها رب العالمين في جينات عائلتهم، أو حتى من الأباعد السلالة الزورية العرقية الربانية الموحدة الصبورة الهادئة، ولطالما يسكتون ولا يطالبون بحقهم الذي يوفي قدرهم ويرفع من شأنهم. هكذا تستمر الجينات الدموية العرقية الإنسية الزورية المشيطنة في استغلال ما وهبهم رب العزة والجبروت من حلول ربانية روحيا وماديا، وكأنهم خلقوا ووجدوا عبيدا لهم لخدمتهم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. نجد مثلا زهر رباني موحد صبور أعطاه رب العالمين هبة برمجة الهاتف وإصلاحه وتعديله والدخول إلى أعمق ألغازه، هكذا من دون ما يتحصل على شهادة أو تكون له شركة بقوانينها. قد نجد عادي جدا ويعدل هذا الهاتف في بيته أو في الطريق أو في السوق أو في بيت من سيعدل له الهاتف، وحينما يضيع وقته مع الجينات الزهرية الإنسية العرقية المشيطنة ويستنزفون طاقته الروحية، لا يقفون عند هذا الحد، بل يضحكون عليه ويستهزئون به حينما يضعون في يده مال بخس لا هو لوقته ولا هو لطاقته الروحية الربانية ولا هو لعبقريته، لأنهم دائما الجينات الزهرية الإنسية العرقية المشيطنة إذا وصلوا في النهاية إلى مرادهم يتحكمون في قدرات وهبات الجينات الزهرية الإنسية العرقية الزهرية الربانية الموحدة الصبورة الهادئة، ولا يزنون بالميزان الروحي الرباني يقدرون به كل شيء قدره. وهكذا مع المعالج الروحي الرباني الذي يريدونه الجينات الزهرية الإنسية العرقية المشيطنة أن يعالج بالمجان، ويصفونه بقفلهم الشحيح المشيطن بأنه رجل بركة، ولا يشترط المال الذي تعطيه له يقبله، وهو رجل رباني لطالما لا يشترط أجر أتعابه، ويريدونه بجلباب قديمة ويسكن بيت ضيق بحجة أن من يسكنون البيوت الضيقة وبيوت الآجار الأتقياء، وكل مرة يسألونه هل ما زلت تسكن بيتك القديم حتى يطمئنوا. وحرام عليه أن تكون له سيارة، يجب عليه أن يمشي على قدميه أو يركب سيارة أجرة، وهو يلزمه أن تتواصل معه من أجل استفسارات العلاج العالمين، لأن عنده طاقة خارقة ربانية، وأي استهداف عندهم يجب عليه سماعه أو قراءته وسحبه إلى جسمه، لا يهمهم مرضه ولا حروباته الباطنية من أجلهم، ليرتاحون ويطمئنون وتتيسر أمورهم. وإذا أراد أن يلمح ذرة من معاناة حياته وحياة أسرته الروحية والمادية، كما قال الله عز وجل
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. نعم انصرفوا، كأن الرسالة ليست موجهة إليهم، صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. فهذا هو الفرق بين الجينتين. الجينات السورية الربانية الموحدة الصبورة الهادئة تراعي أحوال من تعدل عندهم أغراضهم أو من تتعالج عندهم، فتلقائيا تسارع في تقدير الظروف ورد الجزاء بجزاء أفضل وأكرم وأجود، كما قال الله عز وجل: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. بينما الجينات الإنسية السورية العرقية المشيطنة يلزمك كل مرة تذكرهم وتواعظهم وتذل إليهم، لأن من سماتهم وصفاتهم الاستعباد والاستغلال والاحتقار. إذا أرادوا أن يعطونك حقك أو يكافئونك على مجهودك أو يهدونك هدية حتى يرغمونك على رسالة تودد واستعطاف واسترحام، ويلزمك أن توضح بالتفصيل معاناتك، بعدها انتظر منهم الرد الذي يعجبك. ولا حول ولا قوة إلا بالله. هذا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.